السلام عليكم متتبعين قناة أم نور اللي هي قناتكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. اللي كيدخل أول مرة القناة يدير الاشتراك ويفعل الجرس ويدير j'aime ويدير تعليق زوين بحالكم، وما تنساوش تشجعوني وتشاركوا الفيديو مع احبابكم وصحابكم باش تعم الفائدة الجميع. وبسم الله على بركة الله، اللهم صل على الحبيب المصطفى. اليوم غندير معكم وغنشارك معكم غدانا المتواضع. بسم الله على بركة الله، اللهم صل على الحبيب المصطفى. عندنا هنا اللحم، غادي ديري سيدتي اللحم على حسب عدد الافراد اللي معاك في دارك، وراه يمكن لك ديري اللحم، يمكن لك ديري الدجاج، المهم اللي بغيتي. دابا مشى علينا الحال شوية، غادي نطيبوا هاد اللحم في الكوكوط عاد باش نديروه في الطاجين. حنا درنا اللحم في الكوكوط القياس ديالنا، وهذه العطريه كاينه معلقه صغيرة ديال السكنجبير وراس معلقه ديال الابزار ومعلقة مقببه ديال الخرقوم ومعلقة دائما صغيرة ومعلقة ديال المروزيه والملحه على حسب الذوق ديال كل واحد. هنا عندنا شوية ديال الربيع، القزبور والمعدنوس قردناهم رقيوقين، وعندنا 3 ديال الفصوص ديال الثوم اللي دقيناهم، وراه يمكن لك سيداتي تحكيهم ويمكن لك تدقيهم. حنا دقيناهم دابا كي كتشوفوا. هنايا عندنا 2 بصلات moyennes، ويمكن لك ديري بصله كبيرة. هنا عندنا نصف كاس ديال الزيت، راه يمكن لك ديري زيت مخلطه، يمكن لك ديري زيت المائدة العادية، يمكن لك ديري زيت الزيتون. وهنا عندنا كاس ديال العنبه ديال الماء، كاس ديال العنبه ديال الماء، لان اللحم مثلج وكاينه البصله، داكشي علاش ما كثرناش الماء، ما مرقناش بزاف. هنايا كنديروا ديك العطريه على اللحم، درناه في الكوكوط لانه مشى الحال، الدراري غادي يجيو من المدرسة ولاد خويا، لهذا درنا في الكوكوط باش نسربيو. كي قلنا كنديروا ديك العطريه وكنديروا داك الربيع ونديروا المعدنوس القزبر والمعدنوس، ونديروا الثومه مدقوقه، ونديروا دوك هذيك البصله صافي. وكنديروا الزيت، نصف كاس زيت. راه قلت لكم يمكن لكم ديروها مخلطه، يمكن لكم ديروا غير زيت الزيتون ولا زيت الماء، الزيت البلدية صافي. وكنديروا الماء، كنمرقوا بالماء، راه ما درناش كثير الماء على حقيتاش عندنا اللحم مثلج والبصله حتى هي كترخي الماء، لهذا ما كثرناش الماء صافي. دابا ملي خلطنا وهذيك العطريه مع اللحم صافي، كنسدو الكوكوط ديالنا وكنديروها على البوطه، كنجهدوا ليها، كنشعلوها، كنجهدوا ليها حتى تصفر الكوكوط صافي. وكنقصوا، كنخليو ديك ربع ساعة نص ساعة حتى يطيب اللحم نصف طيبة صافي، وكنحلو عليه. هاد الوصفة راه من الاحسن الا كانت في الطاجين وكانت على الفخر وعلى الجمر، راه كتجي لذيذة اكثر صافي. دابا كنستفوا اللحم في الطاجين، راه كي قلت لكم يمكن لكم ديروا الا باقي الا عندكم الوقت، راه يمكن لكم ديروه على الجمر وعلى الفاخر فوق المجمر، كيطيب ما شاء الله غزال تبارك الله ولذيذ كثار وكثار وكثار. حتى هكا كيجي زوين، حيت لانه كي قلت لكم مزروبين، داكشي علاش درنا هاد الطريقة. النص ديال الطياب في الكوكوط والنص الاخر يعني التكميله فوق في الطاجين يا ربي صافي. كنستفو دابا هذيك البطاطا، كنستفو البطاطا لانه الدراري كيبغيوها صافي. وكنغطيو الطاجين ديالنا وردوه يطيب. كنقصوا البوطه كنخليوها على المهل. وكنخليوه حتى يطيب ديك البطاطا. بالنسبة للمطيشه راه الفيديو ديالها ما مشى ليا. مطيشه درناها ملي طابت البطاطا واحد شوية، ودرنا مطيشه ودرنا شوية د الربيع وكملنا ليها الطياب. هنايا عسلنا السفرجل. بالنسبة للسفرجل درنا فيه شويش ديال السكر ودرنا ليه القرفه، وانتم راه يمكن لكم تعسلوه مزيان، ديروا السكر قياس وتعسلوه زوين. حنايا بالنسبة للوالده عيانه بالسكري، الله يشافيها ويشافي كل مريض، داكشي علاش ما كثرناش السكر سنيده، درنا غير واحد الشويش ودرنا القرفه. وراه يمكن لكم سيداتي، يمكن لكم ملي ديروا البطاطا ديروا هذاك السفرجل كاع خضار فوق من البطاطا وراه كيطيب، ولكن حنا فضلنا انه نسلقوه هكا ونديروا ليه شوية د القرفه. صافي حنايا استفناه بحال هكا. السفرجل حتى هو مفيد وزوين. ان شاء الله ندير لكم من بعد ندير لكم ان شاء الله العصير ديالو، كيجي رائع وتيجي لذيذ. هنايا درنا واحد شوية ديال الحمض مصير. صافي وكنغطيو الطاجين ديالنا ونخليوه واحد 5 دقائق تقريبا ولا 6 دقائق. صافي وكنقدموه. صافي هو قدمناه بالصحة والسلامة، ما شهيتكم فيه زوين زوين ما شاء الله. وقدمنا مع شوية شليضات متواضعات. والمهم شاركت معكم غدانا في الدار في البلاد مع الوالدة، الله يخلي لكل واحد ميمتو ويطول عمرها ويشوف من حالها يا ربي. واللي ماتت ميمتو الله يرحمها يا رحيم يا أرحم الراحمين، ويرحم والدينا ووالديكم ويرحم جميع موتى المسلمين. ايوا كنتمنى غدانا المتواضع يعجبكم وتبارطاجيوه مع احبابكم وصحابكم باش تعمل فائدة للجميع. واللي كيدخل اول مرة للقناة يدير j'aime ويدير abonner ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد من عندي. ما تنسونيش من صالح الدعاء، ولكم بالمثل زيادة ان شاء الله. تبارك الله الخبز ديال الدار حتى هو ما شاء الله ما شهيتكم فيه. والى اللقاء فيديو اخر، السلام.